رب تكونوا في احسن صحه واحسن حال. معاكم كريستينا من قناه دبري وفري مع كوكي. النهارده باذن الله هنعمل غدا مع بعض، هنعمل سمك بوري سنجاري بطريقه بسيطه خالص وسهله وان شاء الله هتعجبكم. معايا هنا كيلو من السمك سنجاري اللي هو البوري اهو، بيبقى بالمنظر ده كده. هنفتحه طبعا ونخليه مع بعض، بس انا قبل ما اشتغل فيه يعني قبل ما اصور فتحت اتنين. هو بيبقى بالمنظر ده كده، بس انا بفتحه من الظهر بتاعه تمام عشان هنحشيه وهندخله الفرن ان شاء الله. فتحت كده بالمنظر دوت، بتفتحيه وتنضفيه وتشيلي السلسله بتاعه الظهر اهي. بصي على قد ما تقدري ما تهدريش منها لحم اهي، نضفيه كويس قوي لغايه الراس اهي تمام. فانا عايزه هفتح واحده معاكم برضو. المقادير بس معايا الاول، معايا توم ومعايا جزر ومعايا بصل ومعايا طماطم ومعايا فلفل احمر واخضر ومعايا ليمون ومعايا كزبره بس هحطها في الاخر تمام كده. هنضف بس معاكم بقى السمكيه ديت. هنا حاطه صينيه وحاطه عليها كيس عشان بعد ما اخلص هرمي الكيس. بتشيلي بقى الزعنف بتاعتها كلها. تمام بعد كده بقى بتقشريها. لغايه الراس تمام كده. بعد كده هنجيبها بقى من على هنفتحها من الظهر، بتيجي من اول السلسله من هنا وبتفتحيها. بصوا هي بنات زي ما انتم شايفين كده بتبقى بالمنظر دوت تمام. وهاجي من عند الراس برضو وافتح، بس عايز سكينه جامده شويه عشان الراس بتبقى ناشفه شويه. اجي بقى كده افتح كويس قوي كده زي ما انتم شايفين كده تبقى بالمنظر دوت. هبتدي بقى اشيل الاحشاء بتاعتها كلها. تمام وهشيل الخياشيم بتاعتها عشان مش عايزه يكون فيها اي زفاره تمام كده. بفرشه بقى زي كده وتحت الحوض بميه فتره هتشيلي تنضفي كل ده تمام. بس عايزه ميه جاريه طبعا، وكون يا دوبك سرسوبه عشان اللحم بتاع البوري ما يتهريش. بصوا بنات بتشيلي السلسله بتاعت الظهر اهي، تحاولي ما تهدريش منها سمك كتير لحم كتير. تمام اهي. هتمسكيها بقى تحت الحوض تغسليها غسله كويسه قوي عشان تطلعي الحاجات ديت وتنضفيها كويس قوي، بس يعني ميه سرسوب ميه عشان ما تهدرش معاكي اللحمه كتير، لان لحم البوري بالذات بيبقى يعني طري شويه.
هغسلها بقى وهرجع لكم تاني نشوف هنعمل ايه. بصوا كده يا بنات، غسلت السمك كويس قوي، بديله بس رشه ملح تمام كده، واعصر عليه ليمون. الشوكه دي هنرميها. تمام. ايه ده ماما؟ ايه ده؟ تمام كده. ايه ده؟ خليها بقى على جنب. ايه ده؟ بس يا ماما. نار. ايه نار؟ ايه نار؟ تمام كده. هحط بقى الطاسه على النار. توماس هات زيت. هاتي اللي جوه دي عسل توماس. هحط بقى فيها ايه، معلقتين كده زيت. تمام. وهنزل عليها بالبصل. ياخد بس، انا عايزه اتبل الخضار شويه عشان ما احطهوش ني في قلب السمك، فهدبله بس شويه صغيرين واخليه بعد كده يكمل التتبيل بتاعته في الفرن. يتشوح بس شويه البصل. هاتي خليه. نار. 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 تمام. تصفر بس شويه وبعد كده هنزل عليها بقيه الخضار. تمام كده. هنزل عليها بقى بقيه الخضار كله، بس انزل عليها الاول بفص الثوم كده ما هنساش، يعني معلقه ثوم كبيره. تمام كده. ادي الجزر والفلفل والطماطم. ماما لا تفهم. القطه واقفه بره بتلعبي معاها. اشوح فيهم بس شويه صغيرين، مش هكمل تسويتهم للاخر يعني. هحط لها بقى البهارات بتاعتها، بهارات سمك وبصل بودر وتوم بودر. دي ملح وكمون. عايزه احط شطه احط، بس انا مش بحب الشطه في الاكل. واعصر عليهم ليمونه بس. طبعا الليمون بتشيلي منه البذره قبل ما تحطي.
تمام كده. كده هطفي عليها بقى وهبتدي ان انا احشي بيها السمك. هي بنات الخلطه دي زي ما بقول لكم كده، في الاخر خالص بعد ما نطفي عليها النار هنقطع عليها عودين كزبره. ما تحطيش الكزبره على النار عشان ما تسودش منك. انا عايزه الخضار بتاعها يكون حلو. هقلبها بس معاها. تمام كده. وابتدي ان انا احشي بقى السمك. هجيب هنا ورق فويل وهدهنه بس مسحه من الزيت. تمام. وهو بالسمكيه احشي القلب بتاعها. تمام كده لغايه الراس. تمام كده اهي زي ما انتم شايفين كده. هبتدي بقى اللي انا الم عليها كده. اعملها زي المرق. تمام بالشكل ده. احطها بقى في الصينيه. اجيب واحده كمان. برضو رشه من الزيت. وابتدي اوزعها من الراس للديل. اخليها بس متوسطنه كده. تمام. تمام. تمام كده. بصوا بقى شويه الصوص اللي هما في الارض دي هحط عليهم شويه ميه. تمام كده. وهدهن الحراف بتاعت السمك عشان برضو تاخد لون ذهبي. تمام كده. هي بالمنظر ده كده. هدخلها الفرن بقى على درجة حرارة 180 آه
نص ساعه مثلا، ساعه الا ربع، وهخرجها واوريكم في الاخر شكلها هيبقى عامل ازاي. ورجعت لكم تاني يا بنات بعد ما السمك خلاص استوى. بصوا الجمال والحلاوه بقى، وطري جدا من جوه. وعملت جنبها شويه رز صياديه وشويه سلطه كده، حاجه بسيطه تسبيق خفيف. يا رب الغدا بتاعي النهارده يكون عجبكم، وبألف هنا وشفا للي يجربوا. وهستنى تعليقاتكم على الفيديو، وتعملوا لايك عشان يوصل لناس اكتر. واتمنى اللي يشوف القناه لاول مره يشترك وتفعلوا الجرس عشان يوصل لكم كل جديد. باي باي.